السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على كل حال مش نطول عليكم الفيديو هذا، دقيقة ولا دقيقتين max، معناها باش يبدا فيديو قصير وكل. انا باش نطلق حمله على الفيسبوك اسمها انا اتبول على راشد الغنوشي، والا انا فلان الفلاني اتبول على راشد الغنوشي. الحملة هذه شنو الهدف منها بالضبط؟ احنا توصيت واحنا دخلنا في مرحلة ديكتاتوريه، الشعب التونسي ولا خايف، واللي خايفين منه هو الحاكم الفعلي بتاع البلاد. اللي لاحظته dernièrement اللي حتى حد ما قاعد يعمل فيديوهات، والناس مش قاعدة تعمل فيديوهات، مش قاعدة تعلق، مش قاعدة تذكر معناها شكون الحاكم الفعلي نتاع البلاد التونسية ذي، واللي احنا تو في تونس كل الناس كل تعرف. احنا توانسة ماناش بهايم على كل حال، احنا عندنا وعي سياسي كبير ياسر، فهمتني؟ والشعب الكل يعرف اللي الغنوشي هو اللي يحكم في البلاد هذي، هو اللي يتحكم في الاستثمارات الداخلية والخارجه، هو اللي يتحكم في الفلوس، هو اللي يجيب في الدواعش وينحي في الدواعش، هو اللي بعثهم قبل، هو اللي عمل الجرائم اللي صايرة في البلاد هذه الكل، هو مسؤول على كل شيء. توا اخر جريمة باش عملها السيد هذا باش يجيب لنا 3000 مقاتل هنا في تونس باش يساهموا في تقتيل ابناء شعبنا. واجبنا احنا التوانسة باش نتصداو له بطريقة سلمية. اول حاجة انا نقول لكم انا قرارات هذه، اول حاجة الساعة الحملة دي باش نطلقها انا هي نتاع انا اتبول على راشد الغنوشي، يلزم كل بشر يتبول عليه. انا واحد من الناس عذر عندك ثلاثة من الناس بتبول عليهم هذوما شو بهم الاولى، وفما liste طويلة déjà. فهمتي؟ اول حاجة نتبول على راشد الغنوشي اللي هو راس الافعى، نتبول على البحيري اللي هو مازال يتحكم في القضاء التونسي، ذاك القضاء التونسي يحكم في قضايا لصالح النهضة وقضايا ضد النهضة ما يحكمش عليهم، ويقعد يحبسوا في ابناء الشعب. ونتبول على حبيب اللوز اللي في وقت من الاوقات خرج في الموزايك وقال انا نبعث ولادي باش يجاهدوا. الناس هذوما توا ما لقاو حتى حل للدواعش، فهمتني؟ توا تونس باش تولي، فهمتني، مزبله. الامم المتحدة صحيح خذت قرار على اساس يكونوا الحارقين والناس هذوكم اللي هما في لاجئين في الدول الاوروبية وكل شيء باش يبعثوهم هنا لتونس يعملوا مخيمات، قاعدين يحضروا في الامور هذه. هذاك علاش في القمه الاخرانية تاع الاعمال والتجارة وشنو عطاو لتونس برشا فلوس في جرة الحكاية هذه. المسؤول على الحكاية هذه هو راشد الغنوشي. راشد الغنوشي هو اكثر انسان عميل parmi الدول العربية الكل، puisque احنا توا دولة العمالة والخيانه، والانسان هذايا مستعد باش يبيع البلاد ويبيع اي بشر في الدنيا هذه، يبيع حتى روحه ويبيع الشيطان على روحه للشيطان باش ويبيع شعبه اللي هو احنا. شكون باش يدفع الثمن في الاخر بكل؟ هما ابناء الشعب التونسي. donc احنا يلزمنا ندافعوا على انفسنا وندافعوا على رواحنا ضد هالمجرم الدولي هذا اللي هو normalement يتحاكم كمجرم حرب. هذايا متورط في قضايا نتاع حرب ومتورط في قضايا نتاع دم ابناء الشعب. انا نتبول عليه هو والبحيري وهو وحبيب اللوز اللي ذوما اللي حرضوا. انا ذوما اللي فما خيانه، فما هي راه النهضة normalement اشترها، مش الكل اشترها، فهمتني؟ وانت شو اسمه يا عبد الفتاح مورو، انا واحد على كبرك، واحد ما يجيش يقول لك كلمة ما تجيش، اما باش نقول لك انت كان جيت راجل normalement تقلبوا ضده ذا. يلزم احنا تو ندعيو carrément للانقلاب، ابناء الشعب الكل ينقلبوا. ابداها منك انت، ابداها منك انت عبد الفتاح مورو، وانت انسان باهي على الاقل خير منه، هو ماكش extrémiste، هذاك انسان extrémiste واختار الشعب التونسي. انت بيدك صرحت 50 مرة قلت normalement يتنحى مع اساس كون هو رئيس من حركة النهضه، شد انت في بلاصته رئيس، عندي انا اكلف مليار مرة كون يشدها انسان مجرم حرب كيف هذاك. هذايا انا شنو طالب. وبالنسبة لي انا ان ندعو صراحة أجهزة الدولة والا انقلاب شعبي، ان ندعو نحرض ضد البشر هذا ونحرض على انقلاب شعبي ضد النظام القائم اللي يحكم فيه راشد الغنوشي. الباجي قاسم ما يحكم في حتى شيء، واكبر دليل كونه كل حزب يشد في البلاد يتفرق ويمشي توف توف مع الحزب هذا اللي هو النهضة. donc انا ندعو صراحة الى سجن راشد الغنوشي ومحاكمته بجرائم حرب، ونتهمه، انا نتهمه كونه متهم بالقتل العمد مع سبق الاصرار والترصد لابناء شعبه كل، متهم صراحة انا نتهمه. donc انا من مطالب من الشعب التونسي حتى شيء، يشاركوا في الحملة هذه كل واحد من جهته. على كل حال هي فكرة بسيطة déjà، مش اول واحد، انا déjà حكيت عليها، فما برشا ناس حكاو عليها قبل في فيديوهات وغيره، مش مهم. وحتى في الديك احنا توا مطالبين نكونوا الظهر ضد الشخص هذايا ونتفقوا كنا نلقبوا عليه هذايا. السيد هذايا هو بن علي جديد، هو الدكتاتور الجديد اللي حط روحه وقت اللي استقبلوه توانسة قالوا طلع البدر علينا، باش يوريك هو توا ذا الرب الاعلى الجديد بتاع تونس. انا نعرف اللي ربي سبحانه وتعالى هو اللي نعبد فيه هو الفوق، ماهوش راشد الغنوشي. وهذا انا اللي طالبه من الشعب التونسي، اتبول على راشد الغنوشي، كل بشر يتبول عليه من جهته. انا هذا شنو اللي طالبه، هكا يعطيكم الصحة.